السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم طلاب الصف الخامس. خلونا نفتح كتاب الطالب صفحة 41 الصفحة 41. اليوم إن شاء الله في عندنا كلمات مهمة راح نحفظها أو نراجعها. في عندنا شوية قواعد إن شاء الله. كمان اليوم في عندنا أكثر من تمرين راح نحله في هذه الصفحة، بالإضافة لتمرين الأوائل راح نكمل العديد من الجمل الإنجليزية بحيث الواحد يتميز في اللغة الإنجليزية. حتى تحققوا كل هاي الأهداف خليكم معنا لآخر هذا الفيديو. نبدأ بالكلمات. بدي أقرأ هاي الكلمات حتى تتأكدوا أنتم أنه لفظكم إلها صحيح. herbs أعشاب، butter زبدة، pepper فلفل، yogurt لبن، nuts لوز، fridge ثلاجة، cupboard خزانة. أنصحكم أنكم تكتبوا هاي الكلمات على دفتر الإنجليش حتى تحفظوها وتظلكم تراجعوها من هون لآخر الفصل. نأتي للغة والقواعد. اليوم في عنا قاعدة بسيطة كثير بالنسبة ل there is اللي معناتها هناك. there is معناتها هناك. لو قلبنا ترتيبه بيصير is there وبيصير المعنى هل هناك. there is هناك هاي للجملة العادية، أما is there فهاي للسؤال بيصير معناتها هل هناك. عفوا، أتوقع الفرق واضح بيناتهم. المهم إنه there is أو is there نستخدمهم لما نحكي عن شيء مفرد أو شيء غير معدود. لو ممكن شخص بيحكي أستاذ إحنا خلاص عارفين شو يعني مفرد، إشي واحد، بس إيش يعني شيء غير معدود؟ طبعا هاي غير معدود. غير المعدود على سبيل المثال لو جئنا اللبن هل بنعده؟ هل بنقول لبن، لبنين، 3 لبنات؟ طبعا لا، ما بنعده ولا يجمع. هذا هو الغير المعدود. مثلا الطحين هل تقدر تعده؟ طحين، طحينتين، 3 طحينات؟ لا، ما بتقدر. فهذا اسمه غير معدود. فغير المعدود والمفرد عشان احكي هناك او هل هناك بستخدم there is او is there. بينما لما يكون في عندي جمع بحكي عن جمع، بدل there is بستخدم there are. هناك there are معناتها هناك. وإذا بدي أسأل هل هناك بحكي are there. متى بستخدمها هاي؟ للجمع. راح توضح الأمور إن شاء الله أكثر لما نستخدمها في التمارين. خلونا أول شيء نذهب إلى التمرين exercise number 2. التمرين الثاني look and say. انظر وقل. يا ترى لإيش بدنا ننظر وشو بدنا نقول؟ بدنا ننظر للفريج. هاي فريج عندي هون ثلاجة، وفي عندي كمان cupboard يعني خزانة. بدي أتكلم إيش موجود فيها. على سبيل المثال هنا في عندي بيض eggs، فأنا بدي أحكي باللغة الإنجليزية هناك بعض البيض. فأنا السؤال بدي أسأل الآن هسه، كيف ممكن يا ترى إن نكتب هناك بعض البيض؟ خلينا نكتب مع بعض زي ما تعودنا في الفصل الأول الطريقة التفاعلية. كيف أحكي هناك؟ there. هل أحكي there is ولا there are؟ إيش رأيكم؟ بما أنه إحنا بنحكي عن eggs يعني جمع، فلازم أحكي there are. there are هناك بعض البيض. كيف أحكي بعض؟ some. بعض البيض. طب بيض eggs. لاحظوا هيك صارت عندنا الجملة there are some eggs. هناك بعض البيض. كتبنا الجملة هاي بكل بساطة. لاحظوا انه كتابة الجمل راح تكون سهل كثير بإذن الله. المهم انه نكون عارفين الكلمات ونشوف كيف نرتبها. طيب في عندي هون كمان مثلا butter. ايش يعني butter؟ الزبدة. طيب انا شو مطلوب مني؟ بدي اكتب هناك بعض الزبدة، لكن قبل ما نكمل نرجع على الجملة الأولى. بدي أحكي هناك بعض البيض في الثلاجة. كيف أحكي في الثلاجة؟ ما معنى في؟ in. طيب ما معنى الثلاجة؟ the fridge. صار عندي there are some eggs in the fridge. هناك بعض البيض في الثلاجة. طيب جميل. نأتي الآن مرة أخرى إلى الباتر الزبدة. بدي أحكي هناك بعض الزبدة في الثلاجة، لكن السؤال بيطرح نفسه، هل راح أحكي there are ولا there is؟ الزبدة مفرد ولا جمع؟ هي غير معدود، والاسم غير المعدود ملحق بالمفرد. ليش حكينا عنها معدود؟ لأنه ما بنعدها.
ما بنقول زبدة زبدتين 3 زبدات، ما بنحكي هيك. فبالتالي اسم غير معدود فبعملها جمع، بحكي there is، هناك. طيب كيف أحكي بعض؟ some. الزبدة butter في الثلاجة in the fridge. طيب هسه الآن راح نصير نشتغل بشكل أسرع، لكن اللي بدي إياه منكم انتوا تساعدوني في الكتابة، تحكوا قبل ما أكتب. الآن بدي أحكي هناك بعض اليوغرت يعني اللبن. كيف أحكي هناك بعض اليوغرت؟ there is لأنه اللبن غير معدود، بعض اللبن some yogurt some yogurt، وهي some yogurt. وين موجود اليوغرت؟ في الثلاجة. كيف أحكي في الثلاجة؟ in the fridge. أوكي تمام، وهي نقطة وبننزل للسطر اللي بعديه. في عندي هون meat. ما معنى الميت؟ لحم. كيف أحكي هناك بعض اللحم؟ there is لأنه اللحم غير معدود، بعض اللحم some meat. وين موجود؟ في الثلاجة. ما معنى في الثلاجة بالإنجليش؟ in the fridge. جميل. طيب الآن خلينا ننتقل للأشياء الموجودة بالكابورد. إيش معنى كابورد؟ الكابورد اللي هي الخزانة. لاحظوا في عندي أشياء عديدة في الخزانة، يعني مثلا عندي salt يعني ملح، فأنا أول شيء هون بدي أحكي هناك بعض الملح في الخزانة. كيف أحكي هناك؟ بدي أحكي إما there is أو there are. الملح اسم غير معدود فبعامله مثل المفرد، بحكي there is بعض الملح some salt. هل أنتوا قاعدين تحكوا معي؟ طيب كيف أحكي في الخزانة؟ in the cupboard. أوكي in the cupboard الخزانة. ممتاز. نأتي الآن إلى flour. flour يعني طحين. يا ترى هل تقدروا أنتوا توقفوا الفيديو شوي، تمسكوا قلم وورقة وتكتبوا هناك بعض الطحين في الخزانة بالإنجليش؟ المفروض كتبتوا كالتالي: there is some flour okay in the cupboard. صار عندي هنا there is some flour in the cupboard، يعني هناك بعض الطحين في الخزانة. طيب تمام هيك؟ إن شاء الله تكون الأمور واضحة. نأتي إلى الجملة التالية. إيش في عندي هون؟ nuts لوز أو إلى أكثر من معنى، ممكن بندق، ممكن لوز، أو ممكن جوز. بدي أحكي هناك بعض اللوز في الخزانة. كيف أحكي بالإنجليزي؟ there. اللوز معناتها nuts، اسم معدود وجمع nuts. there are لأنه جمع some nuts in the cupboard. أوكي هناك there are some nuts in the cupboard. ممتاز. الآن بدنا نكمل على اللي بعديه. في عندي هون pepper يعني فلفل. بدي أحكي هناك بعض الفلفل. شو أحكي there is ولا there are؟ البيبر الفلفل اسم غير معدود، بحكي there is بعض الفلفل some pepper. صار عندي there is some pepper في الخزانة. شو رأيكم؟ in the cupboard، وهي cupboard in the cupboard. ممتاز. الآن ضايل عندي آخر شيء اللي هو onions البصل. طبعا جمع راح أحكي there are. شو معنى there are؟ هناك. بدي أحكي بعض البصل some onions في الخزانة in the cupboard. okay in the cupboard. صار في عندي there are some onions in the cupboard. هناك بعض البصل في الخزانة. طيب تمام the cupboard. اوكي الامور صار سهله كثير، بتصور ان شاء الله انها كثير سهله. هيك احنا بنكون خلصنا حل هذا التمرين حلناه بالكامل. الان شو المطلوب منا؟ المطلوب منا نذهب الى التمرين الثالث exercise number 3. لكن قبل هيك زي ما وعدتكم بتمرين هنا، تمرين الاوائل اللي هو كتابه الجمل. بدي اكتب الان هناك لبن، بدي اخليها بعض اللبن. هناك بعض اللبن. اوكي اللبن في الثلاجة. وهل هناك بعض الملح؟ وهل هناك بعض الزبدة؟ الآن بدنا نترجمها بالإنجليش. أوكي اتفقنا؟ لكن زي دائما ما بدي إياكم تستمعوا لي أنا أحكي وأنتم ساكتين ما لكم دخل. ما بينفع تكونوا مجرد متفرجين،
لازم تكونوا كأنكم في الحصة بتتشاركوا، فشاركوا معي الآن. كيف أحكي هناك بعض اللبن؟ أوكي، حاولوا تسبقوني. هناك there، هل أحكي there is ولا there are؟ اللبن اسم غير معدود بعامله مفرد، ولا إيش رأيكم؟ فبحكي there is. بعض اللبن، كيف أحكي بعض اللبن؟ some yogurt. some yogurt. أوكي. في الثلاجة، بدي أحكي في الثلاجة، شو رأيكم؟ in the fridge. ممتاز. نأتي إلى الجملة الثانية، وأنا بتصور أنه أنتم قاعدين بتحكوا معي حقيقة. إذا ما بتحكوا بتحاولوا، يعني بتكونوا يعني ضيعتوا فرصة كبيرة لتكوين الجمل. الآن هسه في عندي سؤال، هل هناك، لاحظوا ليس هناك، هل هناك بعض الملح؟ بعض الملح. بدي أسأل هل هناك بعض الملح؟ لاحظوا الملح اسم غير معدود، غير معدود، بعامله كأنه مفرد. عشان أحكي هل هناك بحكي is there. is there، لأنه is في أول السؤال معناتها هل. is there. أوكي، عفوا ننزل هون. أوكي، is there، هل هناك. الآن كيف أحكي بعض الملح في الخزانة؟ some salt في in الخزانة the cupboard. أوكي cupboard. أوكي، إن شاء الله أنكم قاعدين تستفيدوا من هذا التمرين، تمرين مهم كثير. نأتي الآن، هل هناك بعض الزبدة في الثلاجة؟ كيف نكتبها بالإنجليش؟ كيف نحكي هل هناك؟ هل بنقول is there ولا بنقول are there؟ إيش رأيكم؟ طبعا إحنا بنحكي عن الزبدة، اسم غير معدود بعامله كأنه مفرد، فبحكي is there. أوكي؟ وهي is there. is there بعض الزبدة في الثلاجة؟ كيف أحكيها بالإنجليش؟ some butter، لازم تحفظوها إذا ما كنتوا حافظينها، butter in the fridge. تمام. هل استفدتوا من هذا التمرين؟ آمل إنكم استفدتوا. طبعا أنتم ممكن تزيدوا كمية الاستفادة من خلال إنكم الجمل هاي مرة أخرى، هذا اعتبروه واجب بعد ما يخلص الفيديو. الجمل العربية هاي بتنقلوها على دفتر الإنجليش وأنتم تترجموها لحالكم. نأتي الآن إلى التمرين الثالث، ask and answer، يعني اسأل وأجب. اسأل وأجب. في عندي هون كلمات زي ما أنتم شايفين، flour، طحين، nuts، لوز، إلى آخره. المطلوب أعمل سؤال. بدي أعمل سؤال، بدي أسأل يا ترى مثلا الفلاور الطحين، بدي أسأل يا ترى في طحين على الطاولة هاي؟ الطاولة هاي اللي أنتم شايفينها هل فيها طحين يعني فلاور؟ إذا نظرت إلها راح ألاقي نعم إنه في فلاور، فبروح أجاوب أقول نعم يوجد إنه إيش فلاور. فبالتالي بدي أعمل خطوتين. الخطوة الأولى بدي أسأل عن الكلمة هاي، هل يوجد منها فلاور طحين؟ هل يوجد طحين؟ هل هناك طحين؟ الخطوة الثانية بدي أجاوب إما يس إذا موجود، لكن إذا ما لقيته هون بحكي نو. واضحة أمور إن شاء الله؟ طيب نأتي الآن، طبعا مثل ما بيحكوا بالمثال يتضح المقال. هسه إن شاء الله بنحل مثال عليها، صار تصير أمور إن شاء الله جدا واضحة لأبعد الحدود. أول كلمة عندي فلاور. إيش معنى فلاور؟ طحين. بدي أسأل بالإنجليزي هل هناك بعض الطحين؟ احكوا لي شو لازم أكتب. هل هناك بعض الطحين. كيف أحكي هل هناك بعض الطحين؟ is. ليش ما حكينا are؟ لأنه الطحين مفرد يعامل معاملة المفرد، هو غير معدود يعامل غير زي المفرد. is there، هل هناك بعض some الطحين flour. وهي علامة استفهام. is there some flour؟ عفوا some ما بصير استخدمها any flour. اوكي، لأنه احنا أخذنا في درس سابق إنه any بستخدمها في السؤال وصم في المثبت. بدي أحكي هل هناك أي طحين؟ غلط أحكي صم، لازم أني. هل هناك أي طحين؟ فباجي أنا بتفرج هون يا ترى في على الطاولة طحين؟ والله موجود، فبحكي نعم يوجد. كيف أحكي نعم يوجد؟ بحكي yes، وهي فاصلة yes there is، وهي نقطة. إذن واضح الأمور إن شاء الله. بالطريقة هاي راح إن شاء الله إحنا إيش
نكمل كل هذا التمرين بالطريقة هاي من غير أي تغيير. طيب نأتي الآن ونكمل إحنا على اللي بعديه. في عندي هون nuts. بدي أسأل هل هناك nuts؟ هل هناك أي nuts بالإنجليزي؟ كيف أحكي؟ are. ليش حكينا are؟ لأنه nuts جمع. are there أي لوز any nuts. عفوا أوكي any nuts. أوكي any nuts. وهي هيك تمام. وعلامة استفهام هل هناك أي nuts لوز؟ فبالتالي باجي أطلع هون أنا في عندي nuts يا ترى herbs, spices, flour, yogurt, bananas, salt, butter, onion. ما في للأسف. فبدي أحكي كلا لا يوجد. كيف أحكي كلا؟ no. طب بدي أحكي لا يوجد there aren't. there aren't. ممكن واحد يحكي طب يا أستاذ ليش ما حكينا there isn't؟ بحكي له أنه بحكي عن nuts لوز جمع ولا إيش رأيكم؟ فبحكي aren't. طب ممكن واحد يحكي أستاذ ليش ما حكينا no there are؟ بحكي له بما أنه no لازم أنفي الفعل المساعد فبصير عندي aren't. واضح الأمور إن شاء الله. نأتي إلى الهيربز. هل تعرفوا إيش معنى herbs؟ أعشاب. أعشاب طبعا مش أي أعشاب، هي خصوصا الأعشاب الطبية. الأعشاب الطبية العشب العادي اسمه grass. طيب هل في عندنا أعشاب طبية هون؟ نعم هي في عندي أعشاب طبية. إذا نعمل السؤال هل هناك أي أعشاب؟ لاحظوا أعشاب جمع. are there. شو أكتب كمان؟ أي. ما معنى أي؟ أني أعشاب herbs. أوكي herbs. تمام. هل هناك أي أعشاب؟ احنا حكينا انه يوجد عندنا اعشاب. بدي احكي نعم يوجد. كيف احكي بالانجليزي نعم يوجد؟ yes وبعدين بحط الفاصله there. عفوا هون لازم فاصله وليس نقطه. yes there are. yes there are. اوكي تمام. ناتي الان الى السبايسز. هل تعرفوا معنى سبايسز؟ توابل. اذا ما كنتوا تعرفوا معناها لازم تكتبوا على دفتر انجلش هي والمعنى سبايسز. هل هناك اي توابل؟ في على فكره شيء مهم كثير. بهارات سبايسز اسم غير معدود. اسم غير معدود. فبدي احكي كيف احكي هل هناك اي بهارات؟ نقولوا لي شو لازم اكتب؟ is there اي اني بهارات spices. spices. اوكي خلينا نشوف في عندنا spices. انا لقيت في spices فبدي احكي نعم يوجد. كيف احكي نعم يوجد؟ yes بعدين there is ولا there are؟ there is لأنه اسم غير معدود فبعامله كأنه مفرد. بدأنا السؤال بإز بينتهي الجواب بإز. أوكي yes there is. نأتي الآن إلى الأونيونز البصل. يا ترى كيف نحكي هل هناك أي بصل؟ نقولوني شو لازم أكتب؟ are there any onions. أوكي هل هناك أي بصل؟ خلينا نشوف في عندنا بصل يا ترى onions. والله في عندي هون onions. بدي أحكي نعم يوجد يعني نعم هناك. كيف أحكي؟ yes there إيش؟ there are لأنه البصل جمع. أنا طبعا كل أمل إنه أنتم قاعدين تتفاعلوا معي وبتحكوا معي الأسئلة والأجوبة مش مجرد هيك متكتفين تتفرجوا لأنه هيك ما راح تتعلم مظبوط حقيقة. pepper. ما معنى pepper؟ طبعا موجود عندي هون فلفل. ولا تنسوا هاي تنقلوها الكلمات على دفتر انجلش تحفظوها. بدي احكي هل هناك اي فلفل؟ كيف احكي؟ are ولا is؟ الفلفل غير معدود بعامله جمع ولا مفرد؟ الغير معدود بعامله مفرد. فبحكي is there. هل هناك اي فلفل؟ شو اكتب؟ احكوا لي. any pepper. اوكي هل هناك اي pepper؟ خلينا نشوف في عندنا pepper يا ترى؟ لا كأنه ما فيه. لا ما فيه. بدي أحكي كلا لا يوجد. كيف أحكي كلا لا يوجد؟ no there isn't. no there isn't. هسا الآن راح نكمل السطر الثاني إن شاء الله. بس قبل ما نكمل بدي أذكركم بشيء. إذا لحد هسا ما كنتم مشتركين في القناة ومفعلين زر الجرس يا ريت تعملوا هذا الشيء. ولا تنسوا كمان شغلتين مهمات اللي هو الإعجاب في الفيديو ويا ريت إنكم تشاركوا هذا الفيديو مع الآخرين. طبعا إذا حبيتوا تشجعونا بتعليق بيكون يعني مشكورين كثير. طيب الآن يوغرت لبن. هل هناك أي لبن؟ كيف نكتب بالإنجليزي هل هناك أي لبن؟ بتوقع أنكم حكيتوا is there لأنه متذكرين أنه غير معدود. أي لبن؟
any yogurt any yogurt. اوكي بدي اياكم تحكوا عشان لسانكم ينطلق بالانجليزي. يا ترى في عندنا يوغرت؟ شو رايكم في يوغرت؟ في ولا لا؟ اوكي في موجود. بدي احكي نعم يوجد. كيف احكي نعم يوجد؟ yes there is. جميل. ناتي الى اللي بعديها. اليوغرت خلصناها للايجز. هل هناك اي بيض؟ كيف احكيها يا ترى؟ هل هناك اي بيض؟ احكوا لي شو اكتب؟ are there any eggs؟ لانه الايجز جمع فاستخدمت are. في عندنا ايجز هون؟ صحيح ما في ايجز. بدي احكي كلا لا يوجد. كيف احكي كلا لا يوجد؟ no there. شو احكي isn't ولا aren't؟ eggs بيض aren't. no there aren't. اوكي ان فاصلة فوقيتي. نأتي الآن إلى البنانز. هي قربنا خلاص. طبعا ممكن الفيديو شوي طويل بس المهم تستفيدوا. هل أنتم تستفيدوا؟ ممتاز. خلينا نتابع. بنانز. بدي أحكي هل هناك أي بنانز؟ موز. كيف أحكيها بالإنجليش؟ نقلوني. Are there any bananas؟ أوكي وهي علامة استفهام. أوكي هل في بنانز؟ موجود. أوكي بدي أحكي نعم يوجد. yes فاصلة there are. yes there are. اوكي ناتي الى ضايل عندي كمان كلمتين. ولا تنسوا الاعجاب في الفيديو اذا الفيديو كان مفيد لكم وتشاركوه. الباتر الزبده. بدي احكي هل هناك اي زبده؟ كيف احكيها بالانجليش؟ نقلوني. is لانه الزبده غير معدود. is there any شو batter؟ هل هناك اي batter؟ الجواب راح يكون خلينا نشوف. في عندنا باتر. والله موجود باتر. اوكي اذا راح احكي نعم يوجد. شو اكتب؟ yes فاصلة there. اوكي there is. yes there is. اخر شيء عندي salt ملح. بدي احكي هل هناك اي ملح؟ is there any salt؟ في عندنا salt نعم موجود. بدي احكي yes there is. yes فاصلة there is. اوكي الان بدي اعطيكم واجب. الواجب هو الجمل الثلاث هاي اوكي يلي اخذناها في التمارين العربيه. توقف الفيديو الان تنقلوها بالعربي. الجمل العربيه بس لا تنقلوا الترجمه. وانتم لحالكم ترجموها بس تشوفوا حالكم فاضيين ان شاء الله. الاستاذ رائد المساعيد يحييكم ويتمنى انكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا التمرين. نلقاكم ان شاء الله قريبا. اخر شيء بحكي لكم اياه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Every morning when I wake, it's like